لاباس؟ العطلة تاعك ارتحت فيها شوية؟ السلام عليكم. دروك جاي مليح نشط. صحيت بارك الله. وانت كيفاش؟ إكرام، واش راك يا إكرام؟ لاباس. لاباس. اليوم راح تبداي الدراسة. حضرتي روحك؟ على بالك الدرس اللي هيعطيوه لك مازال ما على بالك؟ الدرس اللي تاخذيه مازال ما على بالكش واش هي. دوك يهضروك على التكنولوجيات، على ال tablette وعلى ال portable وعلى l'électronique. واش راكي لاباس؟ واش بيك ما شبعتيش رقاد ولا كيفاش؟